magnificent new home that they bought for a song. Who says they can't have it all? The Money Pit فيلم اتعمل 1986 لتوم هانكس. بتحكي قصته ان هو وصديقته أنا حطوا خطة مالية بعد كفاح في شغلهم عشان يشتروا بيت الأحلام اللي هيعيشوا فيه، وفعلا حصلت المفاجأة ولقوا بيت رخيص ولطيف، وبسرعة مضوا عقود البيع. وبعد ما شافوا البيت عرفوا انهم غلطوا غلطة كبيرة جدا. The money pit. If they've got what it takes, it's going to take everything they've got. الفيلم ده ياخدنا لسؤال، هو انك تنقل من مكان لمكان او من بيت لبيت جديد هي الطريقة المثالية لحياة افضل؟ طبعا ده بيشمل الناس اللي بتدور على دخل احسن او ينقلوا منطقة ارقى او حتى البيت اكبر. وفي اكتر الاوقات انك تغير بيتك بيكون لتغيير في ظروف الحياة او حدث جديد بيحصل لك، او زي انك هتتجوز او خدت خطوة مهنية جديدة او جالك ورث او غيره من الظروف اللي ممكن تحصل لك. بس بعض الناس لما بيشتروا بيت جديد ما بيفكروش يعيشوا فيه طول حياتهم، بل فقط لبداية الصعود على سلم الملكية الخاص. ده بيتم بدون دراسة مستقبلية للبيت ده، هو فعلا هيغطي كل احتياجاتك واحتياجات أسرتك في المستقبل ولا لا؟ طيب حد يسألني ويقول لي طيب ايه المشكلة في موضوع النقل أو تغيير محل إقامتك؟ في دراسة جادة أثبتت إن انتقال أي أسرة من مكان لمكان أو بيت لآخر بيسبب عدم الاستقرار ومنه أحيانا الانفصال. فزي ما انتم شايفين إن 60% من الناس بتعيش لحد عمر 60. طبعا ربنا يدينا ويديكم طولة العمر، بس ده الافريج أو المعدل بتاع الناس، وبعضهم بيزيد لحد 80 سنة أو أكتر شوية. معظم الناس لما بتتولد لحد ما بين سن 10 سنين وال20 سنة تقريبا بيعيشوا في نفس البيت. بعدها بيكون غالبا أهلهم بيفكروا إنهم ينقلوا بالفعل لبيت تاني أكبر أو لأسباب زي اللي ذكرناها قبل كده. وبعد كده أنت لما بتكبر تقريبا عن سن 30 أقل شوية أو أكتر شوية، ظروفك الشخصية أنت كمان بتتغير وطموحاتك بتختلف وبتنقل لثالث مرة. وبعد كده بيجي خامس بيت، غالبا لما بتكون البلية لعبت معاك شوية وعايز تتبسط بفلوس اللي عملتها أو تلم شمل العيلة في بيت واحد. فالصراحة عملت 2 استبيان. الأول كان مضمونه إنك كام بيت غيرته لحد دلوقتي في حياتك. تعالوا نشوف النتيجة بسرعة. 2% ظلوا بنفس البيت اللي نشأوا بيه، 28% غيروا 3 بيوت، 30% غيروا 5 بيوت، 40% غيروا أكتر من 5 بيوت، يعني 70% غيروا من 5 بيوت لأكتر من كده. كان في بعض الإجابات الناس غيرت 16 بيت. الاستبيان الثاني كان مضمونه إيه السبب الأول في إنك تنقل من بيت لآخر، وكان في إجابتين: لتغيير في ظروف الحياة ولم يتم لها التخطيط مسبقا، أو لظروف خارجة عن إرادتك. النتيجة دي كانت بالنسبة لي مفاجأة جدا، لأن النتيجة الأغلبية كانت لتغيير في ظروف الحياة ولم يتم لها التخطيط مسبقا. والموضوع ده الصراحة أثار فضولي جدا، إن أدرس الأسباب اللي بتخلينا نعمل كده والنتائج عن كده. في الواقع لقيت إن عدم الاستقرار ده والانتقال المستمر من بيت لآخر بيأثر نفسيا على الأشخاص وخاصة الأطفال والمراهقين. ولقيت دراسة اتعملت في سنة 2012 مضمونها إن تقريبا 17% من الأطفال اللي أعمارهم ما بين 2 و18 سنة، وخاصة اللي بلغوا 5 سنين وما عاشوش في نفس المنزل خلال فترة زمنية مدتها 2 عام على الأقل، تدهورت الحالة النفسية ليهم، وكمان بتسبب نتائج سلبية تانية زي التغيير في الرفاق البدني، الصحة العامة. بالإضافة إلى أن العائلات اللي بتنقل باستمرار بتشير إلى صحة أكثر فقرا، وبتزورها خدمات الطوارئ في كتير من الأحيان بصورة أكبر. وفي كتير من الدراسات العملية درست تنقل الأسر وتأثير ده على صحتهم. كان مضمونها بأنه لما بتتنقل الأسر كتير بتعاني صحة الأطفال والمراهقين، وبيزداد
في بعض الأحيان تعاطي الكحول والمخدرات والمشاكل السلوكية ومشاكل في الدراسة وسبب في المشاركة في بعض الجرائم. بالإضافة لكده إن التنقل بيرتبط بمشاكل عدم الألفة مع الجيران، سواء في العلاقات الاجتماعية أو في بعض الأحيان فقد الاتصال ما بينك وما بين المؤسسات الاجتماعية زي المساجد والكنائس والنوادي والجمعيات الأهلية وغيره. طبعا تسألوا دلوقتي طب احنا هنعمل ايه في الموضوع ده؟ هقول لكم بس بعد الفاصل. من أكتر الأسباب للمشاكل اللي فاتت دي كلها إن عملية اتخاذ القرار لشراء بيت جديد أو النقل من بيت لآخر بيتم بدون خطة مستقبلية محسوب فيها معظم الاحتمالات الشخصية، علشان بعد كده ما تكونش مضطر إنك تنقل من بيت لبيت تاني علشان سبب كنت ممكن تفكر فيه من الأول. وفي مرحلة في التصميم اسمها PRS اللي هي Project Requirement Specification، أو معناها بالعربي إيجاد متطلبات ومواصفات أي مشروع، اللي بيتم من خلالها وضع متطلبات والخطة المستقبلية أي مشروع في الحسبان. وفي نفس المرحلة دي بيتم حساب التكلفة المبدئية للبيت الجديد أو عملية النقل والوقت اللي هيتم فيه مشروع من البداية للنهاية، ودراسة الخدمات اللي في المنطقة اللي هتنقل ليها وغيرها. قليل جدا اللي بيعمل الموضوع ده، وبالذات في المشاريع السكنية انهم بيعتبروها مشاريع صغيرة. وده يخلينا نرجع للنقطة اللي اتكلمت فيها في الفيديو اللي فات، ان المشاريع الصغيرة دي هي اللي بنعيش فيها من 70 ل 90% من عمرنا، وبالتالي محتاجة اهتمام اكتر من اي مشروع تاني. طيب عشان ما اطولش عليكم هديكم 5 نصايح لازم نفكر فيها ونعملها قبل ما تنقلوا او تغيروا محل اقامتكم. انا سميت ال5 نقط دولت المانيفستو. خلينا نقولهم بس بعد الفاصل. ال5 نصايح اللي لازم نفكر فيها قبل ما ناخد قرار انك تنقل من مكان لتاني او ان انت تغير بيتك هم: 1. الهدف. ايه الهدف من النقل؟ ده بيتم عن طريق سؤال نفسك: ايه اللي مش عاجبنا في البيت اللي عايشين فيه دلوقتي؟ وايه اللي عايزين نغيره في المستقبل؟ بس لازم الكلام ده يكون مكتوب مش مجرد تفكير. اديكم امثله. مثلا البيت اللي احنا عايشين فيه دلوقتي الجو فيه بارد، او التجهيزات عايزه تتغير، او تجهيزات قديمه او مش مناسبه للعدد اللي موجود في البيت. مثال تاني مثلا ان احنا عايزين غرف نوم لضيوف او زوار بيجوا يقعدوا اكتر من يوم واحد. مثال ثالث عايزين مكان هادي مثلا للعمل في البيت، او حتى حاجات لها علاقه بالجيران او الخدمات. كل دي امثله مطروحه. رقم 2 التصميم. حدد بالظبط ايه شكل المكان اللي بتحبوا تعيشوا فيه. افتكر امثله من بيوت اصدقائك او فنادق مثلا، او اي مكان حسيت براحه نفسيه فيه، او حتى نماذج شفتها في افلام في التلفزيون. اكتبوا المواصفات الاماكن دي بالتفصيل نقطه نقطه. نقطه رقم 3 الليسته. خلاص عرفنا عايزين ننقل ليه وشكل المكان اللي احنا عايزين ننقل فيه تقريبا عامل ازاي. الحاجه الثالثه انك تعمل لسته بكل حاجه عايز تغيرها او تشتريها. النقطه رقم 4 وهي بادجت او الميزانيه اللي انت حاططها او التكلفه بتاعت البيت بتاعك. ودي من اهم النقط اللي بتخلينا ناخد قرارات غلط او توقف مشروعك بالكامل لو ما اتخذتش في الحسبان بطريقه جاده. اديكم مثال. في عميل كلمني قريب علشان تصميم بيت جديد ليه. لما سألته ايه الميزانية اللي انت حاططها لمشروعك، قال لي والله مش حاطط ميزانية، كل ما يجي لي فلوس اخلص حاجة في حاجة في حاجة. وده من وجهة نظري اكبر خطأ ممكن تقع فيه. لو انت عندك رد على ال3 نقط اللي فاتوا هتعرف بسهولة جدا تعمل ميزانية، حتى لو كانت تقريبية مش مشكلة. ملهاش علاقة انك معاك الفلوس دي دلوقتي ولا لا، اكتر ما ليها علاقة انك تكون فاهم امكانياتك وربطها باحتياجاتك. النصيحة ال5 والاخيرة: لو انت عملت ال4 نصايح اللي فاتوا يبقى انت جاهز تحدد الوقت اللي انت محتاجه علشان تخلص بيتك. الوقت ده
لازم يكون مربوط بالميزانية. يعني أنا لو ميزانيتي تقريبا 120,000 جنيه أو درهم أو غيره عشان أخلص المشروع في سنة، فتقريبا محتاج 10,000 كل شهر علشان تقدر تخلص في ميعادك. فلازم تربط دايما ما بين الميزانية اللي انت حاططها ووقت المشروع، ودايما بتراجع الاتنين مع بعض عشان تعرف انت وصلت لحد فين او ايه معدل التأخير او ايه الأسباب. المانيفستو ده هو اللي بيه ممكن تكون عملية النقل من بيت لتاني عملية ناجحة، وما تكونش مضطر انك تسيب البيت ده لظروف خارجة عن ارادتك. لو الموضوع عجبكم من فضلكم ما تنسوش عرفوني، ومنتظر اقتراحاتكم في الكومنت تحت الفيديو ده، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان تقدروا تتابعوا الفيديوهات الجاية. سلام.